بصوا بقى الحلاوه. بصوا بقى بعد ما طلعت، سامعين الخرفشه؟ سامعين؟ شوف مستويه من جوه ازاي اهي بالطعم بقى. حلوه قوي. بعد بقى ما جبنا الفراخ بتاعتنا وقطعناها زي القطع متوسطه كده، ماشي، ما تبقاش رفيعه ولا تخينه. بعد ما غسلناها غسله حلوه قوي بالمحلول بقى بتاع النقع بتاع الفراخ، هنجيب ايه بقى؟ هندقها ايه دقه صغيره كده، عشان لو فيها حته تخينه تبقى مستويه على الحته الرفيعه كده. خلصناها. بص بقى يا حموزه، هنجيب بقى بصلايه وهنجيب المبشره بتاعتنا، ماشي. هنجيب اللي هو الوش اللي هو ايه، اللي هو الخشن ده اللي بيعمل ناعم خالص، وهنحطها على قلب البصل، على قلب الفراخ، ماشي. تقعدي ايه تقلبي كده اهو. وبعدين هنجيب بقى البهارات بتاعتنا. عندنا ملح، توم بودره، بصل بودره، كزبره ناشفه، بابريكا وكاري وفلفل اسود واسمها ايه دي، بابريكا وكمون ونص معلقه سماق. السماق دي جميله قوي، وكزبره ناشفه. دي التوابل بتاعت ايه الفراخ البانيه. نقعد بقى نقلب كل ده اهو، وتسيبيها بقى في التلاجة اقل حاجه ساعتين. ويا سلام بقى لو سبتها ليله، يعني انت هتطبخها مثلا بكره، تحضري انت التتبيله دي قبلها بيوم، هتاكلي احلى فراخ بانيه. ودي بقى الفراخ بعد ما طلعت من التتبيله، بعد ما قعدت في التلاجة ليله واحده، ماشي. هنجيب بقى ايه، تعالي حموزه، هنجيب دقيق ذره، هنجيب دقيق ذره كده خلاص. وهنبهره بقى نفس البهارات اللي احنا تبلنا بيها ايه الفراخ الفراخ بتاعتنا خلاص. توم بودره وكمون وفلفل، ماشي، كل حاجه. وهنقلب كده. وهنجيب بقى البانيه بتاعنا كده. الدقيق الذره ده جميل قوي، بيقرمش وبيخلي الفراخ طريه، ما تبقاش ايه جامده معاكي، بتبقى ناشفه كده. الدقيق العادي بينشفها. احنا هنجيب الدقيق الذره كده الاصفر، وهنجيب البانيه بتاعنا ونبطط كده اهو، نبطط كده. هنعمل كله اهو، نحاول نجيب كله كده ونبطط، عشان ايه دقيق الذره يمسك فيه. صح يا نونو؟ صح. هنعمل بقى كل الكميه، وبعد كده هنروح على النار. عملناهم اهو، وبقى المنظر ده. شوف الجمال اهو، متشققه اهي. بقى على النار، نجيب بقى حله على النار كده، هنحط فيها زيت اهو، ونسيبه بقى يسخن خالص. بعد كده هنحط الفراخ يا ولاد. بقى حطيناها في الزيت اهو، وحاولي ما تكتريش، هي واحده او اتنين بس في الحله. وبرده حاولي ما تقلبيش الا لما ياخد بس لون من تحت اهو. شوف الجمال، شوف الجمال والحلاوه. شوف بقى الجمال، شايفين الجمال؟ شايفين؟ خلص كل الكميه بقى. بصوا بقى الحلاوه. بصوا بقى بعد ما طلعت، سامعين الخرفشه؟ سامعين؟ شوف مستويه من جوه ازاي اهي بالطعم بقى. حلوه قوي. رايكم يا ولاد؟ وريني بقى يا حموزه بقى، انت عملت ايه الاكل الجميل بتاعك اللي انت طبخته؟ يلا وريني. ايه رايك بقى في الرز بتاعنا وسلطه الطحينه والفراخ البانيه؟ ايه رايك بقى؟ حلوة. حلو صح؟ حلو كده ده الغدا بتاعنا. ايه رايك دودي؟ حلو. تفحه تفحة. تفحه تفحة. انت اللي تفحه يا حموزه اللي الزوزه.